بعد ما احنا عرفنا الديسكريت تايم سيجنال شكلها عامل ازاي وازاي ان احنا نقدر نحصل عليها، خلينا بقى نبتدي نمشي على نفس السيكونس اللي احنا مشينا عليه في السيجنالز اند سيستمز، في الكونتينوس تايم سيجنالز اند سيستمز، ونبتدي نديفاين انواع السيجنالز اللي احنا ممكن نشوفها. اوكي، فاول حاجه احنا كنا شفناها كان موضوع البيريوديسيتي. هل السيجنال بتاعتي بيريودك ولا ايه بيريودك؟ اوكي، لازم اديفاين السيجنال بتاعتي اذا كانت كده ولا كده. الديفينيشن بتاع البيريوديسيتي لو احنا كنا فاكرين بتاع لو السيجنال بتاعتي بيريودك، المفروض بيبقى في عندي السيجنال بتاعتي اول حاجه بتبقى ديفاين ماس انفينيتي. لو هي فاينايت سبورت عمرها ما تبقى بيريودك ابدا. اوكي، فده اول كونديشن. الكونديشن الثاني ان لازم يكزيست، لازم يبقى في عندي اقدر الاقي بمعنى صح بوزيتيف انتجر n، اوكي، بسميه البيريود اوف x of n، اوكي، such that x of small n plus k capital N بتساوي x of n، اوكي، for any integer k. طبعا اخد بالي من حاجه مهمه قوي، ان ال n كابيتال دي بتبقى اصغر قيمه الاقي الكونديشن ده بيتحقق عندها. اوكي، فبيسكلي احنا بنحتاج ان احنا نثبت في المساله بتاعتنا ان في عندنا particular n، يعني في عندي value n بتحقق الكونديشن ده. ومش بس كده، بحاول اميك شور ان انا يعني ان الان دي اصغر قيمه ممكن. لو حصل ان الان كابيتال دي لقيناها ما هياش انتجر، يبقى معنى كده السيجنال دي ما هياش بيريودك. اوكي، ده اختلاف كبير بين الديسكريت تايم سيجنالز والكونتينوس تايم سيجنالز. ان الكونتينوس تايم سيجنالز كان لازم او كان دايما بنلاقي ان البيريود بتاعتنا نقدر نطلعها باي شكل. لو فرضا لقينا اي قيمه اللي احنا بنلاقيها دي مهما كانت تنفع انها تبقى بيريد. اوكي، انما في الديسكريت تايم سيجنالز لازم القيمه اللي هي بيحصل عندها تكرار دي لازم تكون انتجر مالتيبل او انتجر فاليو علشان الكلام ده ينفع في الديسكريت تايم سيجنالز. اوكي، طيب لو احنا بصينا بقى على مثال على كده، لو احنا خدنا periodic discrete time sinusoids، اوكي، of period n، اوكي، هنلاقي انها بتبقى بالشكل ده دايما. اوكي، عباره عن توايس باي اوفر n في m في n. اوكي، لو احنا بصينا على السيجنال بتاعتنا دي هنلاقي ان انا لما n بتاعتي بتساوي 0، الكوزاين هنا هتبقى كوزاين ثيتا. اوكي، يعني هتبقى موجوده عند النقطه ثيتا. كويس، لما باخد n هنا بتساوي كابيتال n، يعني اخدها زي دي بالظبط، هلاقي ان السيجنال بتاعتي عباره عن n على n، اوكي، اللي هي 1، فيبقى عندي هنا توايس باي ام، يعني ام دي طبعا هتبقى انتجر، فيبقى عندي انتجر مالتيبل من توايس باي اللي هي زيها زي الزيرو بالظبط. فاند اب ان انا لما بكون ان بتساوي كابيتال ان، ان الحاجه اللي جوه دي تبقى برضو بتساوي ثيتا. يبقى معنى كده انا وصلت تاني لبدايه الايه؟ بدايه السايكل. يبقى معنى كده الان فعلا تعتبر بالنسبه لي ايه؟ تعتبر بالنسبه لي بيريد. اوكي، فدي حاجه اساسيه جدا ومهمه جدا. النقطة بقى ان احنا بنتكلم هنا على ان الفريكونسي بتاعتي discrete frequency بتاعتي اللي هي twice باي m على n راديان بير سكند. اوكي، بيسكلي بنتكلم عليها ان هي دي الفريكونسي بتاعتي اللي هي الاوميجا نوت بتاعتي. اوكي، باخد بالي من حاجة مهمة قوي. لو انا ما كانش في عندي هنا twice باي هيبقى في عندي مشكلة. ليه؟ لان مفيش اي حاجه، يعني لازم الفاليو بتاعت ان دي عشان يبقى فيه بيريوديسيتي لازم يبقى فيها توايس باي، لازم يبقى فيها باي عموما. لو ان كابيتال، لو ان اللي هي بتجيب لي الكونديشن ده كان فيها باي، يبقى معنى كده مش هلاقي ان السيجنال بتاعتي اللي هي في الديسكريت تايم هلاقيها انها تكون بيريودك. ما ينفعش انها تكون بيريودك. اوكي، هنشوف الكلام ده اكتر شويه عشان نتخيله.